بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الوحيد الأحد. الله لا إله إلا هو الفرد الوارد. الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم. الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. الله لا إله إلا هو الأحد الصمد. الله لا إله إلا هو الفتاح العليم. الله لا إله إلا هو العزيز العليم. الله لا إله إلا هو الحنان المنان. الله لا إله إلا هو القادر القاهر. الله لا إله إلا هو الفتاح العليم. الله لا إله إلا هو العزيز العليم. الله لا إله إلا هو الحنان المنان. الله لا إله إلا هو القادر القاهر. الله لا إله إلا هو الرافع العليم. الله لا إله إلا هو الرب العرش العظيم. الله لا إله إلا هو الملك القدوس. الله لا إله إلا هو الحميد المبين. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي. العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله. يا قريب يا عجيب يا مجيب. يا رب يا رب يا رب يا رب. بسم الله والكبرياء لله. بسم الله والمسجد لله. بسم الله والنعمة لله. بسم الله والبقاء لله. سبحان القادر المقتدر. سبحان الله العظيم. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. الله لا إله إلا هو الوحيد الأحد. الله لا إله إلا هو الفرد الوارد. الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم. الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. الله لا إله إلا هو الأحد الصمد.
الله لا إله إلا هو الفتاح العليم الله لا إله إلا هو العزيز العليم الله لا إله إلا هو الحنان المنان الله لا إله إلا هو القادر القاهر الله لا إله إلا هو الفتاح العليم الله لا إله إلا هو العزيز العليم الله لا إله إلا هو الحنان المنان الله لا إله إلا هو القادر القاهر الله لا إله إلا هو الرافع العليم الله لا إله إلا هو الرب العرش العظيم الله لا إله إلا هو الملك القدوس الله لا إله إلا هو الحميد المبين اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم اغفر لي العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رب يا رب يا رب يا رب بسم الله والكبرياء لله بسم الله والمسجد لله بسم الله والنعمة لله بسم الله والبقاء لله سبحان القادر المقتدر سبحان الله العظيم اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي الله لا إله إلا هو الواحد الأحد الله لا إله إلا هو الفرد الوارد الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن الله لا إله إلا هو الأحد الصمد الله لا إله إلا هو الفتاح العليم الله لا إله إلا هو العزيز العليم الله لا إله إلا هو الحنان المنان الله لا إله إلا هو القادر القاهر الله لا إله إلا هو الفتاح العليم الله لا إله إلا هو العزيز العليم
الله لا إله إلا هو الحنان المنان. الله لا إله إلا هو القادر القاهر. الله لا إله إلا هو الرافع العليم. الله لا إله إلا هو الرب العرش العظيم. الله لا إله إلا هو الملك القدوس. الله لا إله إلا هو الحميد المبين. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي. العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله. يا قريب يا عجيب يا مجيب. يا رب يا رب يا رب يا رب. بسم الله والكبرياء لله. بسم الله والمسجد لله. بسم الله والنعمة لله. بسم الله والبقاء لله. سبحان القادر المقتدر. سبحان الله العظيم. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي.